انفرشنا فراشنا وحل، هدومنا وحل، الكاس نغسلها وحل. هذا ما هو حالي. ليش احنا ما احنا بشر، ما احنا وادم؟ هذا الأسبوع مقضينا عنا بالكواريك والشزمات ونجري مي من خيمة لخيمة. هذه هي العالم، هذه جيراني كلها زاد معاي كلها، حتى الكهاريز اجتنا من فوق علينا، يعني ظلت أكثر من هيك هاي حالة. لا جابوا لنا بقايا، جابوا لنا بقايا تراب وفرشوا لنا. لما نروح على المية ما نقدر نطلع. عانينا يعني معاناة كثيرة بهالمطر هذا. يعني وين الجهات المختصة تفرش لنا بقايا، اللي يجيبوا لنا يأمنوا لنا حنفيات ببيوت المية، اللي يأمنوا لنا خزانات قدام بيوتنا.